السلام عليكم. على خير. هي اللي عندي في جيبي. مالك على من الهضره؟ وتخطى بالك راه تستنى انت اخو. خلنا من الهضره، الله يرحم والدينا. 60 سنة وجوج متر وبقرب. دابا لا، دابا شنو كل ما قلنا ليه يجي في الطاكسي زعما ما تعرضش عليه. هي اللي عندي انا الحال، هي بغيت تخطب. لا، بشحال جابوا الطاكسي؟ 20 درهم. باش جابوه؟ وشنو هو؟ ولا 20 درهم باش جابوا. كون شتي حنا شحال خلصنا عليهم، ما لقينا فيهم خير. يا خوك شوفيني جاي عند باك لدارك. هاني اخو حميده، هاني. علاش بيتهم شويه اخويا؟ تسني شي حاجة نعطيها لك. حميده. ها. لا، شوف، كلشي ملي خارج من لله. الجامع ولا هي في التغوبيش توصلت هنا. لا حول ولا قوه. والله العظيم تقول اش بعت لي شي واحد الصدقة الحاج. بعدا شوف هذيك الطاقية اللي لابسه اش ماركه؟ هذه ديال تقول وزن هذه. قلنا اليوم زعما عرض عليه، خاصك تكبر به. ما يبغى عرضه، ما ندمنا بالله. والله ما خرجش ليه اخا كريم la mise en place. با خويا. خرج ليه، خرج ليه. اش هادشي كاروس انا حميده زين. قبل ما يقول هذا، هاي. والله الا الكبراني اخويا حميده انت. ما يستاهل. والله العظيم ما استاهل شي بصله تكون خارجه. راك مشاوي. راه هذه طول ما قعدت انا وهذاك راه هذه كتجري قوي كيف بلاتي انا. خويا الهلاوي جبال يا اخي. لا ما خليتها تجري تمسح، لا باني هادر معاه. فهمت كيف معنا شي كارو؟ وما قال. سيب معنا شي كارو. لا حول ولا الله، شحال هادي اخويا؟ شحال هادي الساعة بان؟ شحال باقي المغرب؟ شحال باقي المغرب؟ ربع ساعة كريني. الو. ربع ساعة هذوك الكحل اللي فطرهم هذا ديك النهار. الو. شحال هادي؟ 14. انا كاع ما قال. قلق سمينا. 6:45 باقي الحال. المهم شوف، لا اللي سولكم قال لكم فين فطرتوا اليوم، قول لهم سوفيتيل ولا في الكازينو. ها انتم، ها سوفيتيل. صافي الكاسين. ها الكازينو. انا والوالد والولد الاخر. انا فوتي. اخويا نوفوتيل. ها شكون؟ نوفوتيل كانت دار خو حمون، هذه دار، هذه كانت دار خو مرت التازي هذه. هادشي اللي كاين. الروضة تكيريز، الروضة تكيريز. ها الروضة ديال الدوار. الروضة ديال جور الصابون عايز. اسقى تشرب وجهي. على fontaine de مراكش، دور تشوف la fontaine على fontaine de مراكش. الروضة ديال الدار السليتين فاش تيدخلوا لي فاش عند هذا بخدم. هذا فطور عندنا بحال ال train تاع البر راقي تقدر. السي حميده، مبروك هادي. اللهم صل على الحبيب. هاي. الو ماما، احسن فطور في العالم. الو. اخبار هذاك الشيء بيتسرح وبيتري. شكون تيطلب لك؟ هاي المخزن حيت خدام طلب فلوس القرعه، يلاه هرب. شحال قلت لك ما تهرب، بقى تهرب شحال. الو. حتى ما عباد الله رزقو. والعام. سرح سرح باني. الله اكبر. ما جابهم ليا والعام. عطيها لهم، الله يحفظك. اسبوع انا كاين شارع كاين جهة مرجان. مرجان. درب درقاوة رقم 5، إيه ذاك اللي درب درقاوة رقم 5. بغيت تقول لك صافي تي عباد الله. ايه رقم 5، عيط ومالك دابا، عيط لها، عيط بلا ومالك. غني ماخر مع العصر فينا هما. دابا عيط لها، عيط بلا غني ومالك. ماخر من بنيس مع العصر فينا هما. ملي ما بغيت تجيب الناس قول لنا بلاش، الله يهديك. انا الحاج ولا الحاج الكلمة ديالكم تكرياش تكرياش. كاين امك كنتي دايرة بوكال صافي متولا درت مع صاح من البيري الى البيري البيري كاتب العام سيدنا في. انا من كوارسي ضربي ضربي ما ما غادي فيه. اما الحميده مالو؟ ما الحميده؟ الدراري بالصحة والراحة اخويا. الله يعطيك الصحة با ديالي. مع دوخنا في الطرق. الصحة والراحة. ما قلت اللهم راه حميده هادو ما بغاو يتسناوك، قلت لهم تسناو تيصلي تصلي جميع ما بغاوش، راه بدا هذاك. الحريره اخويا حميده هي تختار البريوات هادو. بلاتي عطية فرق الصيام، عطية التمر فرق الصيام، اش داك الشيء؟ هاك هاك وليدي، انا اعطي هذه البركة يفرق بها الصيام. هاد البركة جبتها لك من طاطا. هاد البركة هاد البركة جبتها لي لا سيدي تاع البوله. اللهم دابا كنت انا في الصحراء. نجات البركة. وقلت له الا بغيتي تقول ذهب الظما وابتلت العروق.